وفى لها نذرا فوافى، وسعى بها سبعا وطافا، ورمى الجمرات من قلب تعلقها شغافا. عاد الحجيج وقد سعى وسعى ويأبى الانصرافا. حتى المسارج في الكوى الخفرات رحن يخفقن ارتجافا، وشتى بها وكأنه لم يشت قبل ولا أصافا، متنظرا عرس الربيع لعله يرعى الزفافا. على ابن العبد إذ يتربض اللهو اشتفافا، يهوى الطراف وبهكنا بضا وأن يحمل مضافا. لو عاد اختصر المسافة لدنا وحيا، لرأى له وسط الجبال البيض من ثلج ودافا حلبا، تقطر من شفاه الغيث يكاد يرتشف ارتشافا. أبا هدى شوق المبارح لم يغيره البعاد ولا تجافا، نبئت أنك توسع في الأزياء عتا واعتسافا، وتقيس بالأفتار أردية بحجة أن تنافى. ماذا تنافى وماذا ثم من خلق ينافى؟ حوشيت أنت أرق حاشية ولطفا وانعطافا، وأشد لصقا بالحجاب وأشد بالعدل اتصافا. أترى العفاف مقاس أقمشة؟ ظلمت إذا عفافا. هو في الضمائر لا تقص ولا تخاط ولا تكافى، ومن لم يخف عقب الضمير فمن سواه لن يخافا. يا من رأى فلك الحسان سعى بأكواب وطافا، تلك الحسان من الزبرجد رحن يحملن الصحافا. الساحرات فمن يردك أن يطرن بك اختطافا، الناعسات فما تحس الطرف أغفى أم تغافى. الناهدات يكاد ما في الصدر يقتطف اقتطافا، هدي المسيح إلى السلام على العيون طفى وطافا، ودم الصليب على الخدود يكاد يرتشف ارتشافا. علقن في أوساطهن مآزرا بيضا شفافا، ورددنه إلى الوراء فكن أردفة ردافا. أبا هدى قول يخاف سأدعيه ولن أخافا، إني ورب زانهن كما اشتهى طيفا لطافا، وأرقهن فما ونا وأدقهن فما أحافا. إني لأرى الجنان إذا خلت منهن أولى أن تعافى.